أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني منه होगा इतना लंबा क्या है वहाँ पर तो फिर क्यों बोले فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة ذكر غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صاد حروف مستعلية مثل